بسم الله الرحمن الرحيم. متتبعين ديالي الغزلان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. توحشتكم، درت لكم هذا ال live اليوم. انا ما كنساليش، ولكن بنادم ما كيبعدش منك، ما كيعرف لا رمضان كاين ولا العواشر ولا والو. كنتمنى من الله هاد الناس يعطيهم الله فاش يخيضوا. هادشي اللي كنقول انا، يعطيهم الله فاش يخيضوا باش يعطيونا اتساع، يعطيوني بالاخص انا يعطيوني اتساع. وديك السيدة اللي كل ساعة دابا كتخرج تجبدني، انا ما كنجبدكش وما كنعرفكش وما عندي ما ندير بالمعرفة ديالك، ما غتغنيني ما غتفقرني، ولكن قلتي جوج كلمات حنا كنقزو، حنا كراكوز، الكراكيز ماشي حنا. انا غنوريك دابا الكراكيز شكون هما. انتي ملي كتكوني كتهضري كيكونوا عينيك دايرين ها، normalement ما خصنيش نوصل لهذا الموصل ديالك، ولكن غادي نهضر بهضرتك. هادوك الكراكيز اللي كيقلدونا، وهادوك الكراكيز اللي كيهضروا فينا، وهادوك الكراكيز، ما كتشوفيش راسك ملي كتكوني كتهضري، كتشوفيش راسك ملي كتكوني كتهضري وتعيبي في الناس. حنا ما عمرنا كنا des clowns، هي الكراكيز، وبالاخص انا ولا ديك السيد اللي جبتيه وما خليتي ما شرشمتي فينا، وما خليتينا مسترزقين دايرين الصينية ودايرين ودايرين. وانت بينتي شكون اللي كيدير الصينية، انت مشيتي فرقتي، normalement داكشي يكون منك ليهم بين المحسنين ديالك، ما توريش داكشي في القناة ديالك. اللي كيدير الخير، اللي كيدير الخير طقوا السكات باش كيوصل داكشي الخير ديالو عند الله. وما نتوما خصكم ديما الفضايح وتشهروا وتبينوا اش تديروا وتغطيو على اي حاجة ديالكم وتعريو على ديال الناس. انا ما توصلينيش، انا كفاعله جمعويه وكفاعله حقوقيه كنهضر معاك من هاد القناة ديالي المتواضعة، ولكن باش تقولي انا كندير تدخلات حيت ما كنعرفش نهضر، هذاك الشيء شغالي، قناتي هذيك انا حره فيها، ندير تدخلات الناس، نخلي اللي يهضر ولا ما نهضرش انا كاع، ولا نقرا التعاليق ونجاوب عليهم، داكشي شغالي. انت شي حرقك، انت شتي حرقك، شتي حرقك في هادشي كله كاع. شكون انت اصلا؟ شكون انت؟ ما محلك من الاعراب؟ وحده عندها قناة فضوليه حشريه، عاود قولي قلتها بالمصريه، كتدخلي في عروق ديال الناس، كتدخلي في حالات شخصية ديال الناس. خصك باش تطلعي القناة ديالك برقاقه، كتصنتي هنا وهنا باش توصلي واحد الموضوع اللي انتي هاضر عليه واحد اخر. داكشي ديالك حنا انا ماشي شغلي فيه، هذاك الشيء ديالك، هذاك الشيء بعيد عليا. انا عندي ملفات الناس اللي انا خايده فيهم. هذا رمضان كله انا ما جلستش. تمثال يا راسك، تنوضي الصباح الناس كيصبحوا على اللي خلقهم، انت كتنوضي الصباح وتشعلي القناة وتجلسي دو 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 كا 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 كا، وعينيك داخله وحده في وحده. يعني انا ما تنعيبش في خليقة الله، ولكن انت قلبتي عليها، انت قلبتي عليها. هذاك الشريفة سيري دخلي، ما نقولكش الشريفة كون كنتي الشريفة كان بزاف وشوية، هذيك ما قل ودل. سيري عطيني اتساع، وسيري دخلي سوق راسك، وسيري ديها في وليداتك، وديها في راجلك، وديها في المواضيع ديالك، هذوك اللي كتنقلي على قنوات اللي انت راكي عارفاهم لا حسالهم الكابا. وسيري عطيني اتساع انا، ولا جاك رمضان عليا كتمرمضني عليا، انا ما غترمضنيش عليا لان انا ما مسالياش ليك، وماشي من les jours ديالك بعدا. انا لا قدك لا ف l'âge ولا في مستوى ولا والو، ولكن باش تخرجي كل مرة ها هما خافوا مني وسحب لهم انا خفت منهم وسكت. وسيري عطيني اتساع، وسيري خرجي من طريقي، سيري عطيني اتساع، سيري شوفي فين شي قنت اخر حوالي فيه، وعوجي في داك العينين وعوجي في داك الفم وديك الضحكة ديالك ديال الاستهزاء، سيري ديريها على شي حد اخر، وسيري فوتيني لا انا ولا الاخ امير، سمعتي؟ وندخل انا الاخ امير، ندخل اللي بغيت عندي لقناتي ويهضروا بخاطرهم. ليا الشرف اللي دخلوا عندي. اش داكشي باش كيضرك انت؟ باش كيضرك؟ جالسة كتقول لهم وبالنسبة ليها خص يكون عندها مواضيع، خصها ولا سير خسر في راسك، سير ديك الخص سيري ديريه في دارك، الخص ولا الخيار ولا سيري دخلي سوق راسك، سيري عطيني اتساع، وسيري عطيني اتساع، سيري شوفي على من ديري رمضان، سميتي سيري شوفي على من ديري رمضان وعطيني اتساع. انا ما كنعرفكش كاع، راك سبق لك قلتي كتلقايني، راكي قلتيها بفمك، انا حاضيه، انت حاضيه الدبانه ما تفلت واخا عينك حاول. انا والله الا كنكون في الزنقة والله ما كنشوف شي حد، كنمشي حانيه راسي وما كنديها في حد وما كنشوف حد، دايا غير في شكارتي اللي قلتي كتكون هازه شكارتها، هازه شكارتي والملفات اللي فيها هما اللي داياها فيهم. انا ما عارفك لا انت ولا حتى شي حد، انا ما كنديها حتى في شي حد، ما كندخل حتى لشي حد، غير كيوصلني، كيوصلني حباب الله، ديرها غير زوينة. كل واحد تيصيفط لي ولا لقاو شي ديك اللي كيبغيوني، اللي كيقدروني، اللي كيشوفوا شي حاجة كتسيء ليا كيصيفطوها ليا، هما باش نتبع انا وحده بحالك. انا ما مسالياش، انا ما مسالياش ديك الهضرة ديالك ولا ديك الطنز ديالك ولا ديك المحتوى، راكي عارفاه. خصك غا فين تضربي، وخصك غا فين تشدي، وخصك غا فين على من تهضري، وسيري شوفي على من تهضري وعطيني انا اتساع. انا فوتيني، انا راه ما نصلحلكش، سمعتي؟ هذيك قال ما قل وما دل، راه نيت عنوانك باين. سيري عطيني اتساع، سيري بعدي مني، وسيري ديري شي محتوى اخر، وبركة من التبرقيق، وبركة ما تحنزي في عباد الله. راه شي نهار واحد غادي يجمع لك ويطوي لك. والله كتدخلي الفضولات بزاف، كتضربي في عباد الله بزاف، وكتهمي الناس بالباطل. قالت لك صايمه، عاولي على صايمه. عرفتي شحال ديتي ديال الذنوب، شحال ديتي ديال الذنوب. الناس كتصوم رمضان وكدعي الله يحيد عليها الذنوب، انت كتعمري راسك ذنوب. شتي هذا غيكون اخر live. انا ما تستاهليش نهضر عليك، ما تستاهليش، سمعتي؟ ما تستاهليش. وانا ما بينيش وبينك وما كنعرفكش اصلا. مرة واحدة زغبني الله وعطيتك واحد الموضوع وندمت، ندمت كاع اللي دخلت عندك ولا اللي هضرت معاك ولا اللي كبرت لك الشان، وانا بعيدة عليك كل البعد. والمحتوى ديالي لا علاقة مع المحتوى ديالك. انا على ارض الواقع، انا كنقطع صباطي، انا كنمشي كنجري. عند رمضان كاع ما جلستش، ما مديتش يدي ولا قلت المحسنين عطيوني باش ندير القفه لعباد الله، فلان صيفطوا لي. خارجه دابا اليوم كتباني زعما راكي ماشية للجامع، وانت دخلتي لديك المسجد فيه القران، ما دعيتيش. وخصك تدعي بنادم اللي فضولي واللي كيضرب في خوه المسلم الله يعطيه فاش يخيط، خصك تقوليها، خصك تقوليها. شنو نقول لك؟ نقول لك حسبي الله ونعم الوكيل، ولا غادي يكفيك. سيري عطيني اتساع، واخر مرة غادي نعاود نجبدك، لان انت واخا شنو نقول لك، اي عبارة غادي نديرها لك ما قليله في حقك، قليله في حقك. حسبي الله ونعم الوكيل. وانا ما عمري كنت كراكوز، ولا الاخ امير كان كراكوز، ولا clown، ولا كنتصنعوا، ولا كنديروا صباغه نغطيو وجهنا. حنا ديما كنخرج بوجهي بعدا عريان وكنبان. ما عمري ضربت انا في شي حد، ولا جبدت شي حد، ولا سبيت شي حد، الا اللي جبدني، اللي جبدني وانا ما جابداش ضروري غنجاوب على راسي، ضروري ضروري. واخا ماشي من العادة ديالي، ولكن كضرب فيا حتى العظم. بنادم ما كتعرفيهش كاع، بعيدة عليه كل البعد. هو مبغاش يبعد منك. يعني هاد الانسان يا اما كيحسدك، يا اما كيغير منك، يا اما. دابا انا قلت لك سير اعطيني اتساع، هذيك ما قل ودل. ولا وصفتيني بشي وصف راه كلك فيك داك الوصف تيمولاتو، كون ما كنتيش سمعتيه على راسك ما غتقوليهش لسيادك، سمعتي؟ وقناتي انا حره فيها، ندخلها مداخلات ولا ما ندخلهمش ولا ما نهضرش كاع، خلي الناس تهضر، ماشي شغلك. داكشي بعيد عليك كل البعد، كل البعد. انا هاد رمضان ما بغيتش ندير حتى live، ما بغيتش. علاش؟ ما بغيتش ندي الذنوب حتى ديال شي حد، ولكن نتوما ما كتخليوش بنادم يصوم ويتقى الله ويديها في رمضان. نتوما كتجبدوا بنادم exprès باش يخرج يعطيكم علاش كتقلبوا. شنو نقول لك؟ لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. انا غنقول لك اخر مرة، سيري عطيني اتساع، سيري فوتيني انا، فوتيني انا، انا ما نصلحلكش، انا ما نصلحلكش. ولا قلبتي عليا والله ما نجاوبك، غنخليك كل كلبه كتنبحي تما، غنخليك كل كلبه كتنبحي، تبقاي تنبحي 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 تتعيي وغتسكتي. سيري ديري شي محتوى، سيري ديري شي موضوع، وخلي عليك الناس، وخلي عليك الناس. راه شي واحد غادي يخليها لكم تورخه، داك الفم ديالك اللي طويل، داك اللسان ديالك اللي فيه مترو، وداك الباق ديالك اللي متبعينك ومشجعينك. محتوى محتوى، اش من محتوى، اش من محتوى، وش من حاله، وش من سحله ملي تخرجي تضربي في عباد الله وتخرجي عينيك فيهم حتى كتدخل لك عين في عين، انت غا كتضربي في عباد الله. الله يستر، الله يستر، والله يحفظنا، الله يبعد علينا شر الخلق اللي بحالك، الله يبعدو علينا، الله يبعدو علينا، والله لا يعطينا وجهك داك المقزدر بحالك. سمعتيني؟ هذه اخر مرة انا غنهضر على وحده بحالك، لان انا فمي ما تيهضرش على الناس بحالك، عندي ملفات اللي غنهضر عليهم وشغالي انا ندخل اللي بغيت مداخله ولا ما نديرش مداخله ولا ما نهضرش كاع، نحل ال live ونخلي الناس اللي تهضر وتعطيني المحتوى ديالها واللي نبقاو نتجادلوا بعضياتنا. داكشي شغالنا، لا علاقة معاك، لا علاقة معاك ولا علاقه، بعيد عليك المحتوى ديالي انا، المحتوى ديالي انا بعيد عليك بزاف كاع، ما توصليش، ما توصليش، ما توصلينيش حتى انا براسي ما توصلينيش. انت غير كتنقزي بوحدك من واحد لواحد، بقينا لك غير حنا دايرين الصينية قاتلك. يا وات ضحكتيني والله الا ضحكتيني. دالك اللي فيك الوليه كتردي ليا داكشي اللي كديري انت كيسحبك حنا كنديروه. انا ما عمري درت الصينية، ما عمري استرزقت بعباد الله. ولا عاود جبدتيني وقلتي هاد الهضرة راه غنتابعك قضائيا، سمعتي؟ جيبي لي غير صينية وحده استرزقت انا بها، تنهضر معاك. لان اي واحد دابا ولا كيقول لك هضره جوج المسترزقين، فعل اترك اصنع، واش اجي وقول. خص الانسان تكون عنده les preuves، الادلة، عاد يهضر على واحد الحاجة. ما باش تبقاي تهضري تنزلي التهم والباطل على الناس، راكي كتحيدي عليا الا كان عندي شي سيئات، والله الا كتحيديهم في هاد رمضان، وانا غادي نخلي الله اللي غادي يكفيك، سميتي؟ غادي نطلق عليك انا غير الله، غنفوض الله عليك. انا بغيت تجيك من غير يديا، بارك عليا الله فوق من اي واحد. اي واحد طاول على خوه، اي واحد بغى يضرب في خوه، اي واحد راه ربي فوق منه. انا تنفوض ديما امري الله، وحاشا واش ربي تيخيبني. وسيري عطيني اتساع، وسيري ديري المحتوى ديالك باني على عباد الله اللي ما عندك حتى صفة، مجرد وحده عندها قناة. وسيري عطيني انا اتساع. انا شحال مرة قلتها لك، سيري عطيني اتساع، سيري عطيني اتساع، ولا غادي ندير اللازم. لان انا عييتوني بالهضره ديالكم، مرضتوني بالهضره ديالكم. واحد الانسان داخل سوق راسو، واحد السيدة داخله سوق راسها، داكشي اللي كندير على الناس، داكشي اللي كندافع عليهم، وكيجي واحد يضربك. هادشي لا يعقل، لا يعقل. سيري ديها في وليداتك، وديها في راجلك، وديها في دارك، وديها في صحاباتك، وديها في ديك الحاجة ديالك، وديها في المحسنين ديالك، دعيو معاهم. وانا عطيني اتساع، سمعتي؟ انا عطيني اتساع. انا راه ملي كنخرج الصباح ما كندخل حتى تتقرب المغرب، اللي انت كتقيلي مقلزه في دارك مقابله القنوات، حاضيه حاضيه الدبانه ما تفلت. انا حتى النعس ما تنعش بزاف، ما كنشبعش النعاس بقوة العيا. تجي نتيا تهضري على لالاك الشريفة، لالاك الشريفة، والله لو وصلتيني، والله لو وصلتيني تي طيري، والله لو وصلتيني، لا بالطيبوبه ديالي ولا بالاحسان ديالي ولا بالخلق ديالي. وانا نقول لك للمرة الاخيرة، سيري فوتيني وسيري عطيني اتساع، ولا انا ولا الاخ امير ملي يدخل عندك القناة ديالك ولا يهضر عليك هذيك الساعة، ولكن باش يكون عندي تيهضر وتجبديه، غتجبديه نحل عليك، غتجبديه نحل عليك. لان انا هذاك السيد تيشرفني يدخل عندي القناة ديالي ويهضر، لان انسان عنده محتوى، انسان مثقف بالعربية الفصحى، ماشي كيسب في عباد الله ولا كيضرب في عباد الله ولا حاضي عباد الله، ولا عندنا ملفات كيعطينا مواضيع، كيدخل كيحاور معانا، كي بزاف د الحوايج. باش تجي انتي دابا ديال المرة الثالثة ولا ما عرفت شحال انتي مواضيع ديالك غا علينا حنايا، وحيت ما خفتيش منا خرجتي وجاوبتينا. انتي راكي ما كتخافي ما كتحشمي بجوج، حنزه حنزه وجهك مطرطق كيحشمش. وسيري عطيني اتساع وخلي هذا رمضان يدوز على خير وبخير، وسيري دير داكشي ديالك اللي كديري وديها في الناس ديالك، وعطيني انا اتساع، اعطيني انا اتساع، سمعتي؟ اعطيني انا اتساع. انا راه ما نصلحلكش، ما قدك لا في l'âge، ما قدك لا في المستوى، ما قدك لا في الكرم ديالي، وما قدك في السمعة ديالي، ما قدك حتى في شي حاجة، لا علاقة معايا معاك. عجب الشي للشي. وسيري فوتيني الله يرضي عليك، سيري لا يرضي عليك، سيري فوتيني، سيري فوتيني، سيري فوتيني. شو شحال مرة قلتها لك وتعاودي تخرجي تهضري فيا، انا ما غنجاوبكش. كاين اللي غيجاوبك، سمعتي؟ كاين اللي غادي يجاوبك، لان انتي طاولتي على فاعله جمعويه وفاعله حقوقيه، وقلتي عليها كدير الصينية وكتسترزق. دابا انتي اللي شفناك تسترزقي ودايره الصينية، ودعيو مع الحاجة بزاف، سمعتي؟ انا هاد العام تنقفف الناس ما طلبتهمش، اللي كل عام كنطلبهم كناخذهم كنفرق، ما درتهمش انا كاع، ما ساليتش ما ساليتش ما ساليتش. عندي الملفات، عندي المحكمة، عندي بزاف د الحوايج، وما غنقولش انا اش ندير. انا كندير داكشي لوجه الله مني المولايه، ماشي بحالكم كديروا التشهير. الا ديتو غير خبزه لشي حد كتندموه كاع اللي عطيتيوها له، تصاور وبالك حيد. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اخوتي المتتبعين ديالي، المتتبعات ديالي، انا دابا نحط لكم التصاور، ولكن انا ما كنفسرش شي حوايج في الخفاء تنديروهم. دابا نحطهم تنجمعوا نديروا فيديو ونحطوهم وتشوفوا نزهه شنو كانت كدير، لان داكشي كله موثق، ماشي انا اللي وثقته، كاينين الناس اللي وثقوه اللي معنيين بالامر. ان شاء الله بقدره الله وغادي تشوفوا كل شيء. وحنا ما كنفشروا، ما كنفتخروا، ما كنديروا التشهير، ما كنديروا داكشي بالفضايح بحال شي وحدين. كلشي في السرية، كلشي في السرية. الحمد لله، اللهم لك الحمد. يلا امسية سعيدة. انا درت لكم هذا ال live حيت ما عنديش الوقت، ما عنديش الوقت، خليت الوقت اللي عنده الوقت اللي مساليم بزاف الحوايج. اللهم فيديو ولا والو، دالك اللهم العماش ولا بلاش. راه عيرونا تنبدا نديرو ال live كيخ كنديرو مداخلات. الله يستر، والله غادي نقول لكم انا غير الله يستر، والله يبعد علينا شر الخلق. بنادم اللي حاضيك الله يبعدو علينا، الله يبعدك عليا انا بالاخص. انا. انتي حق الله العظيم، ماشي كنقولها لك ولا انتي ما تتحشميش، ضاسره ضاسره بزاف ومحنزه ومطرطقه عينيك، حتى تيدخل وحده وحده كتدخل في وحده. وسيري فوتيني وخلي هاد رمضان يدوز على خير وبخير، وخلينا نكملوا المشاكل ديالنا والمهام ديالنا اللي عندنا وداكشي الملفات. انا هادشي كيعصبني ملي كيصيفطوا لي راه بنادم سبك، راه بنادم جبدك، راه بنادم، واش انا بنادم بعيدة عليك كيما بعدت السما على الماء وانت كتجبديني؟ ماشي حشومه انت كتجبدي لاله كنزه؟ ماشي حشومه؟ ها تقاضات لك الهضرة وكنبان لك هي انا. وسيري بعدي مني ودوزي رمضان ديالك وديري طيري ولا فرفري في داكشي شغالك، وخليني في داكشي ديالي انا. وتنتمنى من الله يكمل علينا هذا رمضان بالصحة والصحيحه والعافية، ويبعد علينا شر الخلق اللي بحال هاد الناس. يلا باي باي عليكم، وامسيه سعيدة وتصبحون على خير بحال ديما.